عرفتي ميمتي على اخر ايامي نبات مع بوبريس في نفس البيت. سلمت امري الله ورديت بقدري وتبعتها الكوزينة، لقيتها وجدات صوبه. هزيت معاها 4 ديال الزلايف وخا سولتها علاش حنا غير جوج، قالت لي دخلي سوق راسك. وصلنا لواحد البيت كانوا فيه جوج ستادر، واحد كيضحك الاخر، طلامتهم دايز عليهم هيروشيما وكلهم مقطعين. جلسنا وبدينا كنشربوا في صوبه. انا يلاه درت جغمه الاولى وبغيت نرد، واه شفت هادشي مسوس وداير كي الرملة. بغيتي تشربي ما بغيتيش سيري تنعسي وتباتي بالجوع، انا نمشي نجيب الملحة. يلاه وقفت وهي تغوت جلسي وراه مسوسه شربيها هكاك. كنت باغا نزيد في التمرد ولكن شفت شرارات خارجين ليها من عينيها وبركت على قلبي وجلست الارض. راه من البارح ما دقتو. شكون قال البارح كنت فرحانة بين عائلتي كنضرب فرفيسه العميه، واليوم كان عميها بصوبه مع مرا ما عارفه حتى سميتها، سميتي زاهيه. ويلي واش هادشي واش كتسمعني؟ ناري جاتني التبوريشه في الراس. وانتي دنيا سمعي هاد الدنيا، داك التبرهيش ديال داركم نسايه، وهذه هي دارك الجديدة، بغيتي ولا قراتي، وكل ما حكرتي وتعنككتي غتجيبيها غير في راسك. سمعي الهضرة ونقصي التسوال وغتعيشي مزيان وما ناقصك حتى خير. علاش جابني بال عنك؟ واش غنبقى هنا ديما؟ فعايلك هما اللي جابوك، وحيت هنا ما كاينش حس الرجال تكتب لك تعيشي هنا حتى تموتي. بحالي حاسه باللي انت هي الخليفة ديالي وغتعيشي من بعدي في هاد الدار، هي غتكتبيها ليا بسميتي. يلاه جابك باك وجيتي من المدينة لراس الجبل وبين ليلة ونهار تقلبات حياتك وما همك قال غير الدار نكتبها لك بسميتك. الا ما يلبقت عليك غير اللي خلقك، ماشي حقك زاهيه. اخالتي يخوي لك الدراس، ما تبقيش تقولي لي خالتي، كما بغات تكون تتكون الدار بسميتي عاد نكتبها لك انت. علاش الدار ماشي بسميتك؟ لا ودابا يجي مولاها ويجري عليك، ما كاينش ولد ولا بنت المراة اللي يجري عليا من هنا. غادي يجي يا زاهيه، غادي يجي، كنشم ريحته من هنا، ماليه المكان. راجل ماشي بحال كاع الرجال. حطات زلافه وناضت شنقات عليا والغضب كياكل فيها. اي ها او ازاهيه طلقي، راه غير كنضحك معاك وحق سيدي ربي الا غير كنضحك، راه با حرمني من الرجال وبديت نهوس. اي طلقي، كنت غنعرف اش غيطرا، كان كاع ما تلابيا الايام عندك. اقتنعت بهضرتي وطلقات. يا لطيف، يديها المعظمه دايرة كي المسامر، الله يحضر سلامه. يخ على مرض، انا اللي حمقى دايرة فيك راسي. شوفي هذيك الشنويله، هذا اخر نهار تذوقي ماكلتي، من اليوم انت اللي غطيبي وتخملي. وبغيت كي رديتي داك البيت كاع البيوت يتنقاو بحالكم. الملكة نلقى فيها نقطة ديال الملح نكشف على والديك، وغدا قبل ما نفيق نلقاك فقتي مع 6. مالك عند شي بقار ولا شي معيز ولا شي دجاج، ياك غير التاتا والدبان. هاد المرة تلاحات عليا بالقميش والعضان، ما حسيتش براسي تدفعتها وجبتها مكسله على الارض. يخ كفرتها، دابا نقتلها ونولي من فيا في عكاشه. مشيت كنطير لعندها كنطلب السماحة. زاهيه ازاهيه، قلت لك ما تقابحيش معايا واسمحي لي، والله ما قصدت ولا ما عرفت كي درت ليها، وانت اللي خفيفة، اقصد ضعيفة. من اليوم حبيبتي زاهيه ايامك تولي زاهيه، نتهلا فيك في الماكلة تتولي كي الخنشه، واللي قلتيها ما تعاول غير صلع النبي عليها. وسمحي لي الله يزوجك مزوجه زاهيه. وهي باقا كتشوف فيا، جاتني واحد البنية للعين، جبت راسي ملصق على الارض، ما عرفتها منين صدات، والمشكلة ماشي من يد زاهيه، وعاد اليد عامرة. بديت كندور في عينيا اللي ما جاتش فيها البنية، ما بان ليا حتى حد. اما العين اللي تلكمات حسيت بها دخلت تلعب في المخ البي. ناضت الزاهيه من حدايا، هذه غير البديه واللي جاي كتر، جمعي الطابله ونوضي ترقدي قبل ما يجمعوك بنص. شكون هما؟ موالين المكان. مشات بحالها والصدى ديال موالين المكان كيتعاود. جمعت الوقفة بالزربه وجمعت الطابله وانا كنترعد، ومشيت نعست وانا مبنجه. تا بوبريسات اللي كيلعبوا فوق راسي كاع ما تسوقت ليهم، كل همي هو شحال من جن بسم الله الرحمن الرحيم داير بيا حاليا. دازو يومين على فاش جيت وانا غير في الشقة وتماره، الدار كبيرة والبيوت فيها كتار، ظهري عواج. اهم حاجة هي جمعت اي حاجة تعد من ديكور زوقت بها بيتي باش نحيد غير الوحشة اللي فيه. اما واحد الزاهيه الله يكحل ليها السعد ولات دايراني كي جفاف تحت رجليها من بعد داك البنية اللي باقا مخضره ليا العين، غير تقول سميتي نلقاها نحضر قدامها في الحين. وهاد المرة عيطات ليا باش نحل الباب. واو شي حد جا عندنا، يقدر يكون باجا يردني. هاد الفكرة دارت فيا الحماس ومشيت كنطير كي الفراشة للباب، وانا كنزيد الخضر في عينيا باش تبان لبا المعاناة اللي كدوز منها بنته. ولكن خابت ظنوني كالعادة. كانت واحد المراة لابسه جلابه في الاحمر في مقتبل العمر وزويونه، واخا ماشي هي المنتظره، ولكن سلمت عليها بحماس بحال كنعرفها من شحال هادي. اودي المهم غير نبدلو وجه زاهيه اللي ولا كيجيني حتى في المنام على شكل كوابيس، اعوذ بالله. المهم رحبت بالمراة لداخل، وغير شافتها زاهيه وقفات بلا عكاز. الباهيه، اش كديري هنا في وسط النهار؟ انا بقيت غير مبرقه عينيا وانا كل امل تقول لي زاهيه نجلس معاهم نتجمع، راه شحال هادي ما تجمعت وكان حماق على جماعة ديال الناس الكبار. شيري ليها اجي انتي كتشوفيها. على مالي بعبوله ما نشوفهاش، راكم خضرتوا ليا غير عين وحده، الله يغرق لكم الشقف. الباهيه، علاش بنتي ليها وعلاش ما تبانش؟ مالي حوله ودهيه جنيه وراها نيت جنيه. هنا طاحوا ليا الما في ركابي وخواو بيا رجليا وجيت على راسي في الارض، وما جي عيني غير على رجليها اللي على شكل فراقش معزة. اويلي وحدي وليت نشوف جنون بنهار البهار ومسلمة عليهم من الفوق. ها ما قلنا علاش بنتي ليها؟ بقات كتهضر معاها، انا كنشوف غير تحرك شنايفها، اما الصوت بحال دايرين ليه silencieuse. واش غتبقاي مكسله ليا انت نهار كامل؟ سيري وجدي لينا اتاي مسوس. تسليم رجال البلاد تسليم، حسبيه واجد. نضربتها بقعطه وانا كلي كنقفقف، ناري واش انا كنحلم ولا بصح؟ زاهيه لعبه معاها ولكن شي حاجة واخرى. الله يصبرني والله يربح. وجدت لهم اتاي وديتو ليهم ورجعت ضربتها بجريه لبيتي ورديت عليا الباب اللي غير مكالي، وبديت كنطلب الله يرحمني وينقذني، ما عندي حد من غيره، كلشي نكرني. وها هي زاهيه باغا تحمرقني وتزادت عليها الباهيه باغا تسطيني، وغدا علم الله شكون. وصل الليل ويلا بدينا الشريب ديال صوبه اللي حلفات ولا بغات تدوز انا وزاهيه ولا لا الباهيه تسليم، حتى حنا نسمعوا دقان بالجهد بحال باغيين يفرعوا الباب. انا صافي حسيت بوجهي مشى منو اللون وقلبي وقف، غتكون غير شي قشله ديال الجنون هاجمه عليا. وقفات زاهيه وتبعاتها الباهيه، اما انا تكمشت بلاصتي، اصلا ما عندي باش نوض، رجلي فشلو. من بعد ما تحلات الباب سمعت صداع والغوات، جاني الموت ديال الفضول وتبعتهم بعد ما فكرت باللي كانوا جنون كاع ما نسمع صوتهم، وبديت كنطل غير من السرجم حيت كانوا في الجرده. كانت زاهيه واقفة بعكازها ومجموعين عليها بزاف ديال الرجال وشي عيالات. فين كبا تشوف الرجال اللي قلتي ريحتهم ما نشمهاش. نرجعوا للجقله، بدا واحد الراجل منهم كيغوت على زاهيه، اشوفي هذاك الشوافه اللي دايرة الفتنة في دوار، اليوم نريبوا عليك هاد الدار ونرجموك بالحجر تتشهقي اخر شهقه في حياتك. هي هي على عبيبيس تحلل والديك الفم من بعد ما تحلوا عينيك من مورا مراتك. امراة وزني كلامك زاهيه. زاهيه انت بعدا غير سكتي، كن كان عندك الدراع كان حضيتي غير راجلك اللي براسو مقول به داك ختيتو مع ولد المقدم. هنا ولا السكات وشي كيشفت شي، كلشي شك في كلشي، وحتى حد ما تجرأ يهضر، خايف لا تفضحو زاليه حتى هو. من بعد التمتمات والدعاء على زاهيه بالله يغبر ليها الاثر، خوات الدار وكلها مشى لدارو، ورجعت الزاهيه تكمل صوبتها. واو على خاطر عندها. اما الباهيه غبرات. زاهيه بصح انت شوافه؟ لا كدابه، وهاد الجنون اللي دايرين بك كتشطحيهم مثلا. واش ما بغيتيش تحشمي؟ باقي كتكلك العين الاخرى؟ لا تسليم رجال البلاد تسليم، انا طالبه السماحة. زاهيه هاكي زلافتي، شوفي كيما يبان لك شي حاجة في طريقي، ياك ماشي مشكل بلاصة القهوة تكون صوبه، اعطيوها لداك الكماره. جاتني واحد الصرفيقه تلفتني على القبلة، خلات وجهي معوق وفمي كله محلول. انا ماشي شوافه وما كنشوفش اش غيطرا، حيت جنوني ما كيتصنتوش على السما، ولكن عارفين غير اش طاري، بحال كريمة الكوافوره ديالك. اويلي ميمتي ومنين عرفاتها. بغيت غير نرد عليها ولكن فمي باقي معوق، حتى السبيح ما قدرت نسبح قبل ما ننعس. الله ياخذ فيها الحق وفي جنونها تا هما، تفو عيني خضروها واليوم وجهي عوقوه، غدا يدفنوني حيه.